لا اله الا الله. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم map مع ريان. يا هلا يا هلا يا هلا. هلا والله، هلا والله. ال map هو انه راح ندخل داخل 100 دولار، وراح كذا map داخل 100 دولار، داخل عملة 100 دولار. فمثل ما تشوفون هنا 100 100 100 100 دولار دولار. map فلوس. تبغى عليه فلوس يا ريان؟ طبعا اكيد، ما يبي لك كلام. بما ان ال map 100 دولار فعليه 100 دولار من طرفك. من طرفي اذا خلصت قبلي. okay؟ طيب تبغى مراحل احسن عشان تتفرج، لان اذا بنستعجل ما راح احد يخلي الثاني، فهمت؟ Yep yep yep. مراحل احسن، مراحل احسن. المراحل احسن، عد زي الناس. ها نسوي حركة من يبدا اول بالكروت. قصدك ترى ما عندي scoreboard. ثنتين. Okay هذه خمسة، هذه ري. مين هذه خمسة؟ اللي بعدها. الله يلا روح. الله، هذه اول مرحلة انحسبت لي. لا لا ما انحسبت. توها. والله واضح ارتباك بالحين سلم. ريان انا دافع فلوس، ليش ارتبك انا؟ ما ادري عنك. يا رب يا رب. هلا بالبونص. الله اكبر. Okay ايوه Okay حلو حلو بس كذا. وش ذا الغش؟ لازم يكون شيء بسيط. شوف دامك بديت الحين انا ببدا الحين ولا؟ اقرا اقرا ايش مكتوب. If you are playing with two player then have a race on this level winner get 100. سلم. Okay نخلي التحدي على هذا ال level بس. طيب ايه تحدي. ها ما ادري. لا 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 خله عادي. شوف الحين انا بختار لك في البداية 7. لا ليتني قلت انا. Okay اصلا كله 8. بختار يمين. ها بس دقيقة، كل هذا سباق هذا. Okay بس بختار يمين انا. اللي الاختيار. يلا بدا قبلي. احسن. وش ذا؟ لا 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 لا. ايوه Okay كمان بعدين يلا. Okay كمان خلصت قبلك. Easy. حتى طاح طحت اخر شيء. والله damn يا اخي رهيب تصميمه. مرة رهيب. اصبر لا يخرب على ال green screen بس. تبي الاول ولا الثاني بسرعة؟ انا الثاني. ليش اسالك؟ What what Easy ريان، easy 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 يا عزيزي. يلا ليه ما حطيت سرعة انت؟ هي Okay هذا توني اشوفه. بسم الله بسم الله بسم الله. Okay هلا بي. يلا يلا يلا. لا وشو؟ ما جاني. لا تو اخر اركض يا عم. لا كنت بالكليت. الحين اقول لك ترى الثلج ما راح يشتغل. GG ما متى بجايبها؟ اتحداك. Okay خليني هدي. طيب لا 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 ارع. اخر رد. لا والله صعبة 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 والله انها صعبة. سويتها easy. ايه سويتها مرتين. انا عمر غشني واحد. 2-2 الحين صح؟ استعجل خلي الثلج يروح. ايه لا تمرن قدامي. ها يلا. Okay الحمد لله خلصناها. يلا 2-2. Okay لا لا اصبر اصبر حط له هذه. Okay يلا يلا هذا انت. ها لا لا ما قلت. لا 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 ما في. لا لا ما تختار ليش؟ تختار ليش؟ وخر. ما قلت. تعال حيوان شكلك تطيح ان شاء الله. ها وش ذا؟ وش ذا؟ كأنها زحليقة. ها؟ كذا بس؟ والله ما ادري. ها ما يمديك. لازم بالسرعة هذه حقت الثلج. الله شو غش؟ وش غش؟ وش غش؟ انت اللي قايل لي. وش غش؟ وش غش؟ وش غش؟ Easy ريال 3-2 باذن الله ما تاخذ 100 دولار باذن الله. بديت قبلك ومت، لا تقعد تتصرف. شنو عصبت انا؟ خلنا نشرب مويه. يلا شلدنا. ها يلا انا بنتظرك. ها 2000 year later. يتمخطر يتمخطر. يلا اصبر الحين ابختار انا الاول. يلا 4. لا يا رب واحد يا رب واحد. بلا بس. لا يا اخي ليش يا اخي؟ اصبر اصبر، مين سمح لك تجي؟ مين سمح لك تجي؟ سلام يا حيوان. وش بيسمع لك؟ انت مشيت اول خلاص. أخي، وترتني. وترتك الكذاب. والله وتر. احسن احسن، واضح اني ابغى ال100 بالغصب. ها. زد الاثنين لا تنسى ها؟ ما في دليل. في دليل، في تصوير. تكفين يا اخوان. لا شو خلصت ذي؟ والله صعبة. 3-3. شو خلصتها؟ اي. ناقص. والله صعبة. ناقص. طيب شكلك اعطيتني حل. هيا ناقص يا اخي. لا اله الا الله. والله I had to يا سلوم. هيك فايز يا تبن، فايز خلاص. 3-3. طيب فايز. والله شكلي ما بخلصها والله جد. ما خل اجلتك يا مصر فاضي. اول مرة يسوون دخلتين كذا ولا واضح اني ابغى اسوي سالفة. واضح انك بتسوي سالفة. دقيقة ايش تختار ثاني؟ لوحة. على كيفه. okay يا رب. اوه طيب مرة ثانية بختار. يلا امشي يعني. لا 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 انا بختار ثاني الحين. يمكن 10 يمكن 10. لا ما في 10. 1. وش ذي اللي فوق كيف؟ حلوين. ليه؟ عرفت اللي لقيت فوق لدرجة اني صكيت السقف غالبا. انا مثل كذا صكيت السقف. الله شلون؟ جد شلون؟ يا easy. شلون؟ لا تخليها تحتك، خليها وراك. نط اخر شيء مو بذا. ما اقول لك. الله وخر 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 وخر. بسم الله. جاني lag جاني lag والله جاني lag. الحمد لله يا ربي يا لك الحمد. ايش فيك تحمست انت؟ اصبر عشان اضمن النقطة حقتي. على كيفك اصبر دقيقة. ما طلع الا رقم. يمكن اذا خلصنا هذه يطلع لنا المرحلة الثامنة فهمت؟ تبغى 1 ولا 2 بسرعة؟ 2. يا رب 0. والله لا اضحك عليك. وينها؟ 6. خلني اركز خلني اركز وخر عني. ركز ركز ركز. الو ايه وش السواليف؟ ايه الغش، وش الغش؟ وين؟ هذه تعتبر مرحلة واحدة، انا خلصتها قبلك قبل شوي. لا يا شيخ خلصتها قبلك الاولى انا خلصتها قبلك. ايولا ولا شيء خلصتها قبلك اصلا بس كذا. اي احب اثير جدل. حيوان. الاول. okay والله انك غشاش على كيفك تختار. اصبر اصبر. طيب يلا انت اختار انت اختار. راح قبلي. والله ولا شاور. والله غشاش. لا مسك الزاوية بعد. okay طحت معي. طحت ما مت. ودك زبدة وانت قاعد تشوف هذه من كنا رقصته مسلسل واحد في شخصية في مسلسل. ايه عرفت مونيكا. ايوه تذكرت ما بلفي خوك فلابي بيرد. ايه والله كان معنا قعدنا في كم ساعة ونص 7 مراحل. مشكلة هو اللي يصور وحنا نتعب. اذكر ناشف 7 وانا 35. انا بختار 1. لا 2 2 2. okay انت الاول. شي. لا. okay وش الغش؟ شوف الابداع في الفلسفانات. easy easy والله غش اقسم بالله. كم الحين؟ ما ادري ايش الغش بس غش. 5-4 5-4. اوه اوه لا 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 سلوم بتشغل علي افخاخ كذا. لا يا ساتر. لو نهاية قسم بالله. لا يا شيخ. الله اصبر انا ليش رحت؟ طيب يلا انا بختار رقم 2 الحين. تعال تعال. الله غش اقسم بالله. يا رب يموت. يا اخي غش انت تسويها قبل، تعرف الحين ايش تسوي. والله ما اعرف. ما يعرف. تكفى اخيرا امشي. الحمد لله. هذا تركيز. خلاص الباقي easy. بسم الله. خلاص. لا بطاني. ما عليه ما عليه، ما عادي عادي عادي. اخيرا. يا غبي يا غبي، ليش نطيت انا؟ ليش نطيت؟ والله اني ما ادري يا شيخ. اعطاك وي. تعرف لي تحمست والله اني. ايوه لا حمار، ما نطيت والله، والله ما نطيت. لا تحلف لا تحلف، قسم بالله اني ما نطيت. اخيرا. ايوه والله تو نططني من نفسه والله. 6-5 صح؟ 6-5. If you are playing with two players then have race. يلا في سباق. بختار يمين، مع السلامة. واحد. يلا بسرعة، 1 2 3. يلا. okay. okay. والله بغيت انط بس الحمد لله اني ما نطيت. انا نطيت بس الحمد لله ما صار شيء. الله ياخذ من الثلج. شمت والله، سحبت بقى والله. كمان ثلج اخلص. وين بيوصل؟ الله الله، وش ذي؟ لا اللي تحت ما تشغل. 6-6. easy ريان، easy. لا جريت زيي. ها يلا. okay. لا لا تغش، بونصرين ذا اثنين. لا مو بغش مو بغش مو بغش والله. لا الغش سويت داري غش يا اخي والله، غش. معطيني infinity. لا لا غش. على السلامة والله احسن لك من الحركة صدقني. سواها انها غش. اوف. ليتي مكمل. اصبر. مع السلامة ريان. لا لا وين؟ اصبر. لا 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 غش لا غش. لا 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 لا. اسمع اسمع. الله ياخذ بشكلك. وليه ما مت انا؟ ليش ما مت انا؟ سلوم سلوم. لا اشوى. ها؟ ايوه. انا كيف امك هو؟ ما في $100 سري لك يا واد. راقش ده. كلنا غاشين، كلنا جايب العيد. شوف الفوز بالعيد بعد. كذا كان نهاية المقطع، ان شاء الله المقطع يعجبكم. ال map رهيب والله رهيب وفكرته رهيبة. طيب كذا كان نهاية المقطع، ان شاء الله المقطع يعجبكم. لا تنسون زر ال like، قناة ريان في ال description، code ال map في ال description اللي يبغى يحطه. ويعطيكم العافية على كل شيء واشوفكم على خير، سلام.